كان شوي. هيا الشام. ولا يا رب، احنا شعب مرابط مجاهد بندور على لقمة عيشنا، وينتقم من كل ولا اسرائيل يا الله، ويحتسب شهدائنا يا رب العالمين، ينتقم من ورا اسرائيل ومن واشى معاها يا رب. احنا شعب مرابط، ممكن بينسالوا عنا يوم القيامة ماذا فعلتم لأهل غزة؟ ماذا فعلتم لأهل غزة؟ ما عملوا اشي، ننذبح قدامهم وتفرجوا علينا قاعدين على الكراسي. والله حرام، والله حرام يصير فينا هيك. احنا ارض المحشر والمنشر، بكره كنت بنحشروا فيها. ايش بدهم يقولوا لربنا؟ بكره بنحبسوا في قبر قبل العذاب وقبل كل شيء. حرام هذول الشباب، وين بدهم يروحوا؟ للقمة عيشهم راحوا.